السلام عليكم يا اخواني اخواتي، مرحبا بكم في فقره نصيحه في دقيقه، دائما مع حسناء الرقيقه والانيقه والرشيقه. اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا واحد ميزه في هواتف الشاومي. هي ميزه ولكن كاين بعض الناس اللي كديرونجيهم. اشنا هي هذه؟ هي ملي كتوصلك النوتيفيكاسيون، يعني الاشعارات سواء ديال واتساب ولا فيسبوك الى اخره، الصوت ديال داك لا فيديو ولا الموسيقى اللي كتفرج فيها كينقص، وهذا الشيء كيديرونجيك سورتو بالنسبه للناس اللي كيوصلوهم بزاف ديال الرسائل وبزاف ديال الاشعارات. هذه حلها سهل جدا. ديجا الشاومي يعني في التحديثات الاخيره ما بقاش هذا المشكل، يعني صافي تحل من عندها، حيت عرفت ان الناس زعجها، وكاين كيف قلتي اللي كيعتبرها عيب، وهي راه ماشي عيب، هي ميزه في الهواتف، في هواتف الشاومي اكيد. انا بالنسبه للناس اللي باقي عنده هذا المشكل، اللي ما عندوش راه صافي، راه سا مارش. اللي باقي عنده كيدخل الاعدادات، بارامتر، غيدخل لهنا الصوت والاهتزاز، سون اي فيبراسيون. المهم انا كل واحد كنترجم لكم. غادي تلقاو هنا مساعد الصوت، ها هو مساعد الصوت، اسيستون اوديو. غادي تلقاو هذه ديال مصادر صوت متعدده، غتلقاو فيها عدم ضبط مستوى الصوت، اكتيفيوا. الا كان بالنسبه لنا حيت دابا كل تحديث وكيفاش كتجي الجمله اللي فيه، الا ما صدقاتش لكم ديزاكتيفيوها، فهمت؟ يعني اللي عنده انا ملي كياكتيفيها بالعكس عاد كيكون عنده مشكل، العكس ديزاكتيفيها. المهم راه من هنا كيتحل المشكل، حيت دابا كل تحديث وكيفاش كيتصيفط. بحال هذا الريدمي نوت 9 عندي قديم شويه وديال ولدي وما كيديرش ليه التحديث وبزاف، راه شوفوا كاع موثق وداير ليه التيم ديال سميتو ديال الدراري الصغار. المهم كيف قلت لكم، المهم راه من هنا كتدخلوا من بارامتر الصوت السون اي فيبراسيون، اسيستون دو سون، وكتدخلوا لهاد مساعد مصادر صوت متعدده، سواء كتاكتيفيها سواء كديزاكتيفيها باش تشوف المشكل واش تحل لك. يلا السلام عليكم.